نيلسون سيميدو، رقم 18 جوردي ألبا، رقم 23 سامويل أومتيتي، رقم 25 اليوم دخول كاساسي في التشكيل ليفرمايلن، رقم 4 راكيتيتش، رقم 5 باولينو في وسط الميدان ارتكاز، 8 انيستا الكابتن، و5 سيرخيو بوسكيتس. بالنسبة لتشكيلة فالنسيا لحراسة المرمى نيتو البرازيلي، رقم 24 في اليمين مونتويا، على اليسار خوزي جايا، رقم ليو ميسي في فورما، ميسي حط الكرة، ليونيل يمشي بالكرة، تهبط الشر، يرجع بالكرة باولينو، كرة رائعة، برازيلي على برازيلي ونيتو فاز، ترجع الكرة من نيتو كورنر، أول ركنيات المباراة، أول كورنر في المواجهة، كاتالونية برشلونية عن طريق باولينو المتألق هذا العام، سجل 4 أهداف في حسابات الدوري لحد الآن، تسديدة رائعة وجدت الأروع، كرة في الكورنر، ركنية لمصلحة الفريق الكتالوني، البارسا في الهجوم من البدايات والعبرة بالخواتيم، تمشي كرة كورنر، رجعت من دفاعات فالنسيا، كرة البارسا انيستا حط كرة راكيتيتش، يمشي فان يلعب ولد الكروات، رجع الكرة للرسام، يلعب الكرة انيستا، وركنية رقم 2، البارسا ضاغط، البارسا يتفوق، البارسا يتسيد الدقائق الأولى هنا في معركة الكبار، الأول ضد الثاني، وآخر مرة البارسا التقى فالنسيا بنفس وضعية ترتيب هذا المساء، البارسا الأول وفالنسيا الثاني، كانت في حسابات موسم 2011-2012 وانتهت في الميستايا 2-2. ترجع مساهمة الراعي الرسمي لنجاحات برشلونة اليمامي قدامك ليونيل، سجل 20 واعطاه 6 باسات، وكرة من لويس، ثم تسلل على سواريز، ثم تسلل على لويس سواريز. مباراة توصل دقيقة 18، الريتم موجود، السرعة موجودة، اللمسة هي المفقودة، وهنا كرة ميسي يحاول الدخلة بكرة ثانية مع باولينو، والتسلل 100% على اللاعب الأوروغواني ولد السيليستي لويس سواريز. عمل تمريرات في الدوري الإسباني بعد 12 أسبوع. ترجع الكرة مرة أخرى، كرة حلوة برشا للبارسا، خطيرة جدا باولينو، ركنية ثالثة، ركنية جديدة، كرة في الركنية للكتالوني، البارسا يسارع من أجل هذا الشباك، يدرك جيدا انتصار اليوم في الميستايا على المستوى المعنوي، على المستوى الرقمي، الفارق يبقى 10 نقاط على الريال، خاصة ديسمبر في مواجهة الكلاسيكو، والبارسا يريد أن يذهب لمدريد وهو مؤمن نفسه بفارق مريح في النقاط. ترجع الكرة في الانطلاق، خاصة الفوز على خصم مباشر من أجل اللقب مهمة جدا، استبعاد فالنسيا ولو لفترة، وإبعاد الريال من الاقتراب، هذا هو هدف اليوم إرنستو فالفيردي في التنقل الصعب في الميستايا، كرة معاكسة خطيرة ويمشي قريبة، ومرة أخرى السماء لم يوصلها الأوروغواياني، عجز ابن السيليستي لإيصال الكرة لميسي، كرة كوندوغبيا، باولينو وحش مسيب في الميدان، ترجع الكرة والانطلاق، البارسا بالهجوم، يلعب لويس، خطيرة ميسي، جول، الهدف الأول 1-0. ماذا يقول الحكم؟ كرة ملغية، كرة هدف، ماذا قال ما مش جول، مش ممكن على إثارة البدايات، أي كرة ضاعت، كرة دخلت وما دخلتش، كرة مش تعمل برشا بوليميكا وحديث، هدف ضاع، الهدف يسجل، يمشي زازا حتى لا، الله على إثارة الدقيقة 29، 40 ثانية من نار، البارسا يقول اعطيني حقي، البارسا يقول اعطيني هدف ميسي، كرة خطيرة، انطلاقة سريعة، لويس أوروغواياني أرجنتيني ديربي لا بلاتا، دخلت لا بوضوح، هدف يلغى بوضوح، مش ممكن هدف، كرة دخلت بمحيطها وبشمالها وبجنوبها ووسطها وشرقها وغربها، قالت جول، فضيحة تحكيمية يا سادة، فضيحة تحكيمية يا سادة، المساعد شاهد ما شافش حاجة، شوف الفيديو، شوف السينما، شوف المسرح، راجع أمورك، دبر راسك، المهم هذا هدف شرعي لبارسا والغياب. لا خوف على الكتالوني، مسألة وقت، مسألة قد تكون لحظات، هذه الكرة هي من زاوية أخرى، دخلت بين الساقين، هربت على اليدين، دخلت في الشبكة، جابها كانوا بيفو في الفوليبول أو ليبرو في الفوليبول، عمل كان فوليبول بيتش فولي، ولكن كرة جول، ميسي في كرة سرقوه، ميسي في كرة ظلموه، ولكن سكور يبقى 0-0 هنا بحكم القانون والانترناشونال بورد. ظلمتني يا حكم ولكن سأعوضها،
هكذا ميسي في تحدي الإغليسياس. رفضتم لي هدف سأعيدها بأهداف. يمشي ميسي في صراعه مع نيتو، أرجنتيني ضد برازيلي، ما يسمى في العالم السوبر كلاسيكو ديل موندو. يمشي كرة ليونيل، يلعب ميسي في 33 29 متر وبعيدة 29. شوف عينيه تتلصص، عينيه متاع ذيب، عينيه متاع تمساح. مكار حط الكرة ولكن يتفوق نيتو شد الكرة. نيتو شد الكرة لليونيل ميسي في التاريخ من بداية الكرة وتأسيس شيفيلد في 1860. يمشي سواريز لويس ميسي حتى أكدها، يمشي لويس حتى ميسي، ضربة الكرة نيستا، دفاع رجولي، دفاع بطولي، والكرة ترجع مرة أخرى. الكرة رفضتهم، الكرة مش حبتهم، ترجع الكرة والانطلاق الكونتر اتاك المرتدة. كوادس البرتغالي جديد، كريستيانو جديد، رقم 7 جديد، زازا سيموني خطيرة، اضرب لا يضرب والدفاع يعيد. كرة ترجع جول دوغبيا ومديتي قال له يا فرنسي ريد اهدى يا الفرنسي، كالمة. ترجع الكرة لفالنسيا للهجوم. كرات زازا لعب باس وليس تسديدة، والكرة ترجع لميسي وبعيدة. ضربة مرمى هانت قربت يا فالنسيا. الشوط الأول 0-0. ستكون معطيات الشوط الثاني بالنسبة لمارسيلينو مغايرة، سينفرد وسيستفيد من المرتدات لترك برشلونة المساحات. بارسا هذا فريق ما يعملش حسابه، عندي 4 نقاط فارق، نلعب ضد الوصيف في ملعبه، نتيجة التعادل تورثيني. هذه عقلية ممكن في إيطاليا، في فرنسا، في حتى انجلترا، اما في اسبانيا لا. مع البارسا لا، البارسا يدخل كل لقاء من اجل النقاط الثلاث، فقط 3 نقاط باس. فالنسيا يتسرح، فالنسيا يتحرر، فالنسيا يشجع الشوط الاول بتفاصيله في امكانيه المباغته. يمشي كره خطيره، التحضير، يمشي زازا يضرب سيموني، كره قريبه من سيموني زازا، كره قريبه. اذا كره تعزز كلامي وتؤكد كلامي واستنتاجي انه فالنسيا في الاول باش يهاجم، في الشوط الثاني يبدا مهاجما فريق مارسيلينو. شوف الكرة من سيموني زازا، تقريب اول فرص الحقيقية، مشروع فرصة لفريق نادي فالنسيا مع بدايات الشوط الثاني. مباراة ممتازة مثيرة. ميسي جاب الكرة، انيستا يتقدم، انيستا ميسي خطيرة، باولينو ليو يلعب البولجا والدفاع كورنر، نيو كورنر لكبير نيو كامب. كرة لبرشلونة، كرة للبارسا. مباراة تحلى في الشوط الثاني لأنه فالنسيا يتقدم ويطمع في الربحة، وبرشلونة أصلا جال الربحة، ولذلك بين كرة وكرة، بين لحظة وأخرى، بين هجمة وأخرى، ننتظر الهدف الأول في المباراة. وقلت لك بالأرقام اللي سجل الأول اعتبروا ربح، مبروك عليه. تمشي الكرة، ركنية راكيتيتش، إيفان ونيتو البرازيلي يصد، باولينو برازيلي آخر يردها براسه وترجع من الدفاع، محاولة عكس الهجمة، أومتيتي مضغوط عليه، أومتيتي بالراس ومنها لا خوف على برشلونة. علم يا باوليستا، تقطع الكرة خطيرة 3-3، فرصة المرتدة، كرة الكونتر يمشي فيها كوادس، السرعة كوادس إذا يعدي جول، إذا يعدي مش ممكن فرصة. أخطر كرات المباراة، فالنسيا ينتفض يا السادة. تير شتيجن يتألق، ديما قلتها في التعليق، نيمار لا هواء لا بحر لا جو لا أرض، موجود تير شتيجن. أومتيتي زازا مش ناقص ايضا وحش مثله. ترجع الكرة باريخو، اني ارى هدف في قادم الافاق، اني ارى كرة في الشباك. ترجع الكرة والانطلاق، يلعب كرة والهدف الاول لفالنسيا. اني ارى هدف في الشباك، في الشباك، نجم الشباك رقم 19 رودريغو
رودريغو مورينو في 8 أهدافه يا سادة. رودريغو مورينو في 8 أهدافه يا سادة. 1-0 لفالنسيا، 1-0 للميستايا، 1-0 للخفاش. الخفافيش يظهروا بالليل ومروا من هنا. زازا يحب قميصه ولكن عدل كتاباتك يا جمهور. رودريغو من يحلو قميصه، من يبقى قميصه. كورة عن طريق البرتغالي، يمشي القطار السريع، وصلها عداها كورة ولا بالأحلام. 1-0 لفالنسيا. فنان، أنت فنان يا رودريغو، فنان يا رودريغو. يمشي جايا من اليسار، يلعب كورة على مستوى تقريبا 6 أمتار. شوف جايا رفعت الراس، كورة ترفع الراس، تنور العشاق، تفرح الأحباء، كورة تفرح الجمهور والمناصرين. 1-0 فالنسيا، 1-0 فالنسيا. اش حطيت لها يا مارسيلينو؟ من أين جئتم بمارسيلينو؟ أين ومن كان في اختيار مارسيلينو فليشكر من عشاق فالنسيا. فردا فردا، نفرا نفرا، رجلا رجلا، مشجع مشجع، صغير صغير وكبير كبير ومرل. ماذا درت يا برشلونة في الفترة الأولى؟ ظلمه الحكم في جول صحيح. يمشي ميسي، يعوضها ميسي، عوضها ميسي، ميسي ينتفض ولكن 3 ضد 4 و3 و4 ضد 1 يغلبوه. الكثرة تغلب المهارة. ترجع الكرة للويس، سواريز عديها، سواريز، لويس ما يعديش. خطأ لفالنسيا. كرة ترجع في أجواء كبيرة، أجواء رائعة جدا، أجواء كرنفالية هنا في الميستايا. خرجوا علاماتهم، خرجوا دربواتهم، خرجوا فالنسيا. فيها ضربة جزاء هنا فيها ضربة جزاء، هنا فيها ضربة جزاء، فيها إعاقة. فما هدف ملغي لبرشلونة وفما باعتقادي ضربة جزاء لفالنسيا. قراي يا قراي، قراها مليح، قراها صحيح، تمركز مليح. وترجع الكرة مرة أخرى، كرة لسواريز، جول! لا الحارس لاتو، كرة على الطاير كما جات على سواريز بطريقة البيستوليرو. عمر المسدس وعمر الخراطيش وضرب، ولكن الضربة رجعت من الجدار. يمشي ميسي حتى الكرة مقطوعة. وصل كرة يا ميسي، وصل كرة، يرجع ليونيل بيروح الإصرار. البرصة لم ينتهي بعد، لم يخسر بعد. يرجع الكتالوني، يمشي العناد الكتالوني عن طريق باولينو يوصل كرة. تتهيأ الكرة مرة أخرى لفريق برشلونة. يلعب الكرة الانطلاق الهجومي، التحضير من ميسي يعطي حل، جاب على اليسار، يوزع جوردي جوندوجبيا. أنا يوافقوني الكباتن في الاستوديو أن البرصة اليوم كان غير متوازن. اليسار خدمت أكثر من الجهة اليمنى، الجهة هذه. ترجع الكرة مرة أخرى، يمشي خطيرة، هي جول، هو ولا أروع. يمشي جوردي ألبا، ولدهم السابق، يفرح أمامهم، يفرح الملايين في نفس التوقيت في ماتش أتلتيكو مدريد. سواريز لويس أنقذهم من هزيمة الأتلتيكو، واليوم جوردي ألبا في نفس التوقيت في 82 يخلصهم من خسارة الميستايا. 1-1 عبر عنون غني هزيج الكتالونية. بارسا ماسكة كلوب لا يستسلم. شوف ميسي والباس يا معلم، هذه حرير، هذه من بلاد الحرير. حتى الكرة ذهبية، العب كرة بقدم ماسية. يا عازف، لو كنت موسيقي فأنت أكبر العازفين، ولو كنت نحات أنت أحلى الرسامين، ولو كنت مهندس أنت أعرق المهندسين، وأنت لأنك لاعب أنت سيد اللاعبين. ولو كنت في عالم الفلاحة والحصاد والزراعة لكنت خير المزارعين. احصد تزرع يا برشلونة.